سأجعل لديكم أمراض سرطان بالدم. هذا وين راح؟ بويا هدئوا هدئوا، جاي نشاقه وياك، شنو السالفة؟ يجيبك الدرب يجيبك، انا اعلمك. يلا غطوه غطوه، ما حد شاف ما حد شاف. يا اخوان راح اسوي سحب على شخص واحد اشحن له شدات بقناة التليجرام. كل ما عليك تخلي like لهذا الفيديو ومتابعة وحركتك سبلوة تعليق حلو مثلك، وتدخل على الرابط اللي بال bio. ويلا نروح ننتقم منهم. هدي يا baby هدي، هم ذول اعتقد هم. لك ها غثيث. هذا اول نفر من ال team سلم لي، يلا اللي بعده. بس خلي واحد يلعب شوية قبل ما يموت. ما بدك تلعب بيه فد يوم من الايام؟ وهذا ثاني نفر سلم لي، يلا اللي بعده. ماذا يحدث؟ اخويا صارت بطيزه. هذا هو نفسيته. نوما هنيئا يا حبيبي، نوما هنيئا. طفي الكاميرا.